السلام عليكم. الزوف اللون معكم توجور اي فواياج. كما راكم تشوفوا هذه هي لاشين تاعنا في اليوتيوب. ماذا بكم ديرونا ابوني و كومونتي وبارطاجيو لنا هكذا باش يلحق الفيديو الماكسيموم للناس تستفاد منها هكذا. البارح حكيت لكم على الفيزا ميديكال في اسبانيا. اليوم ان شاء الله نحكي لكم على الفيزا ميديكال لفرنسا هكذا. دونك نوري لكم كيفاش ديروها. وثاني حبيت اونتر بارونتيز يعني نهضر لكم شغل كيما هذه تاع فيزا اسبانيا درتها شغل الناس فهمتها بلي راني نبيع في لي فيزا هذو. ولا انا يا اخوان راني نوري لكم لا ميثود باش دومونديو لو فيزات هذو، كيفاش ديروا لي فيزات هذو. ماشي نبيع لي فيزا ولا عندي المعارف مع الكونسول سي بانيا كيفاش راكم تفهموها. انا راني نوري لا ميثود اللي راه مريض حب يسواني كيفاش يدير لا دوموند تاعو باش يروح يسواني نقطه. فهمتوني خاوتي؟ خاطش انا دي فوا يبوزيو لي واحد لي كيستيون ولا يعيطوا لي في التليفون يقولوا لي واحد لي كيستيون ما شغل راني نبيع في لي فيزا. سيستادير انايا راني نوري لكم كيفاش دومونديو لي فيزا هذو، لا بروسيدور بور دوموندي الفيزا هذو. اليوم نحكي لكم على الفيزا ميديكال فرنسا هكذا. هذه هي فينير سو سواني اون فرنسا. راكم تشوفوا هذه هي باري يا سيدي. تروحوا تسوانيو في فرنسا. واش ندخلوا لفرنسا فيزا هما اللي راهم شادين هذه لي فيزات هذو. صدير داروا دوكا السيت فيزا. دخلوا لهنا باش يورينا واش من الدوسي ونهضروا عليه. وزيد نعطيكم نصيحه خاطش انا خدمتها لواحد شغل لي كليون هكذايا باش نقول لكم. هنا تحت نحطوه باك زعما الله بركي ديو الجيري تيب موا فرنسا باسبور اوردينير باش يعطينا الدوسي هنا باش نخيروا البروجي هذا. سي بور ريزون ميديكال لي سوا ميديكو ويورينا الدوسي. خاطش هنايا ما عطاناش كلشي. خاطش دوك نقول لكم شوفوا كالعاده فوتو فورمولير اكسيتيرا هذو كاع لي دوموند فيزا لازم يكونوا الباسبور ولي كوبي اكسيتيرا هكذا. لوبجي دو فواياج حنا مانتيريسين لهذا لوبجي دو فواياج. هذا هو لوبجي دو فواياج. قال لك كيما اسبانيا كيما الالمان كيما كاك ان اكور écrit de l'établissement hospitalier pour l'admission de malades précisant la date et la durée du c'est-à-dire تجيبوا لافي فافوراب تاع لوبيتال في فرنسا ولا لا كلينيك تقول لكم دي فوالا ان اكور راني اكسبتي تسمى لادميسيون بلي هذا راح نسوانيوه. هذه هضرنا ديجا من في اسبانيا يعني نقول لكم كاع كيف c'est-à-dire لوبيتال ولا لا كلينيك تاكسبتي كلها وحده. attestation de droit aux soins programmés délivré par la CNAS. هذه انا ننصحكم غير ايفيتيوها خاطش لا CNAS هذه تاعنا ماهيش تخلص كاع لي سوان هذو اللي راهم يسواني في ليترونجي ولازم تفوت دراهم ولا في الجزائر راهم سوا ديزو راهم حبسوا لو ترونسفير دارجون ليترونجي اكسيتيرا. تسمى هذه غير مسحوها من راسكم لا CNAS تخلص عليكم. والله اعلم انا واش درت لهم يعني ما كاش هكذا. تسمى هذه ايفيتي هذه تاع لا كناس تجيبهم زعما عندك للضروه اكسيتيرا. هذه ماشي امبوسيبل يديروها هكذا والله اعلم. وشنو ثاني اتيستاسيون سور لونور دو دوموندور دو فيزا سونجاجون ا بايي لي فري ميديكو سوبليمونتير امبريفو. ستادير راح دير لهم ان انكاجمون راح تخلص اون كاس ديزو لا كلينيك هذه قال لك نقبلك نسوانيك ب 10000 يورو اون كان خرجوا زعما سي دي امبريفو ستادير زعما ديباسيو المونطو هذا راح دير لهم انكاجمون بلي راح تخلصوا. هذه هي certificat médical décrivant la nature des soins en France indiquant l'impossibilité de prise en charge dans notre pays. c'est-à-dire واش معناتها هذه باللي الطبيب تاعك هنايا ولا لوبيتال الجيريا هنايا يدير لك لا مالادي هذه اللي كراف وسا نيسيسيت تروح لفرنسا ولا ليترونجي باش تسوانيها خاطر هنايا في الجزائر ما يقدرولهاش كيما اسبانيا ثاني سي كيف. هذه لا ريزيرفاسيون دو بي الي روتور رولفي بونكير 3 ديرني موا هكذا. دوكا واش نقول لكم واش يخص هنايا يخص لو دوفي بري بي اللي راح حاب يسوريها لفرنسا ولا نابورت كال بي يا جماعه لازم يخلص. لا كلينيك ولا لوبيتال يقول له ودي تخلصني 2000 يورو يفيرسيهم وصلت على النبي الحبيب. هاي الفيزا تاعك هكذا ويا ربي لا تجيبها سورتو مع لي ديرني طون هذا الريفو فرنسا راه داير حاله. سيتادير اللي راح حاب يسوري لا كلينيك ولا الميدسان ولا ما باليش انا لوبيتال في فرنسا يقول له ودي نسوانيك بمليار الله غالب يجمعوا ويفيرسيه باش يسوريها. سينو كي تقول لهم اودي راه كاين نلحق نخلص ولا ما باش انا ما راحش يامنونا. وصح كاين لي سوانيا وجاو ما خلصوش راه كارثه ثاني في الكوتي هذا.
ستادير واحد لازم يخلص الاوس بريبي سان دوفي بريبي. هذه هي خاطش ما حطوهش هنايا، مي هذا هي لامبورطونس، لازم تخلص. ولا ان كالوندري كيما تاع اسبانيا قاعد تخلص لا كلينيك تاكسيبتي ان اكور تسينيه معاها، وليك اكور هذا ستادير لاكور بالك يكتبوا فيه باللي معليش اون اكسبت فيرسينا النص، كي تلحق تزيد النص ولا تخلص شويه من بعد شويه. المهم لاكور هذا هو يثبت وشنو هذا. ولي قلت لكم حب يسوريها تما ما يفيتي المشاكل، يخلص كل شيء منا وفرات. رولفي كونت بانكير هذا اون كاسو دو سيدادير علاش قال زعما انت راك خلصت 50% لازم توري لهم في الكونت تاعك راهي مازال عندك 50% اللي بقات، ولا فيرسيت شويه توري لهم الكونت بانكير بلي راهو عندي سيدادير ديبوزيتهم في الكونت هنايا، جمعتهم ولا عاونوني ناس الخير اكسيتيرا هاهم في الكونت، ودوكا خلصت شويه مازال نزيد نخلص شويه هكذا خاوتي. هذه هي الفيزا، لازم تخلص ميديكال، لازم تخلص الافونس بور ايفيتي كاع المشاكل. هنايا ليبيرجمون ستادير راح تريزيرفي ولا واحد دارك ايبيرجمون تما ولا ريزيرفاسيون دوت اللي قريبه على لوبيتال تاعك، ولاسيورونس ميديكال لاسيورونس فواياج. هذا هو لو فيزا الميديكال لفرنسا يا اخوان. نعاود ندير لكم خلاصه تاع الفيديو هذا. اللي يحب يسوري فيزا ميديكال سورتو لفرنسا لازم يخلص كل شيء منه، ايفيتي لاكناس، ايفيتي هذو، ايفيتي لي بروميس هذوك راح كي نلحق نخلص، خاطش ولاو ما يامنوناش هكذا، خاطش كاين نسوانيه وما خلصوش. هذه هي لازم تخلص دوفي بريبيي، وان شاء الله ربي يشافي كاع كما نقولوا المؤمنين ويبعد عنينا البلاء. واش جيت لكم يا اخوان، انا راني نوري لكم لا ميثود كيفاش دومونديو لو فيزا، مانيش نقول لكم راني نبيع فيها ولا عندي الخيوط في الكونسولا ولا، خاطش دي فوا يجوني واحد لي كيستيون ولا يعيطوا لي يقولهم لي والله غير دي فوا نحير يعني كيفاش راه يخموا الناس هكذا خاوتي. وبارطاجيو لنا، وزيد كاش ما تسحقوا فيديو ولا ما باليش انايا كاش معلومه ولا اكتبوا لنا ماشي مشكل راح نهضر عليها هكذا خاوتي. السلام عليكم.